السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هذا نبداو الفيديو ديالنا بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله عندنا فيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم مشترياتي من صاغا كويزين. يلاه اليوم وصلوني كيف ما كتشوفوا هاد الكارطونه ديال صاغا كويزين. دخلت السيت ديالهم واختاريت بعض المنتوجات. وهذا انا غادي نشاركهم معكم دابا وصيفطوهم ليا وبقاو معايا تكملوا معايا. اذا على بركه الله انا يلاه حليت الكارطونه، باقي ما جبتش المنتوجات اللي فيها. المهم انا صيفطوا لي لا فاكتور اللي فيها المنتوجات والاثمنه ديالهم. وهذا هافيتيس ها هي هنايا كتشوفوا. نبداو باول حاجه هو هذا المول. هذا نعطيكم حتى الاثمنه ديالهم حيت اصلا دخلت لقيت برومو، لقيت كاين دي بروموسيون زوينين وتقديت هكا. الا كان فيها البرومو تقداو هكا، تقداو مزيان وكنجيوهم لكم يعني بلا ما تمشي تديبلاصي حتى اللوكال. وهذا نشوف لكم هذا المول. هذا المول ها هو ب 29 درهم. هذا راه كان داير 40 درهم وداير لي دابا 29 درهم. شفتوه ديال السيليكون، داير بحال شكل ورده. ها هو نوريه لكم. ها هو ما شاء الله نصاوب فيه شي كيكه ونشاركها معكم. ها هي كيف ما كتشوفوها، شفتوها دايره على شكل ورده. ان شاء الله ندير شي هذه شي كيكه ونصاوب نديرها معكم. هادو ليمون ديال الدونيت الدراري الصغار ديال الدونات. ها شفتوهم نوريهم لكم هكا. تيجيو هادو 6. نشوف لكم هاد ليمون حتى هما شحال دايرين. واخا ياخد واخا حتى هما دايرين 29 درهم. هاد ليمون هادو راه كانوا دايرين شي 60 درهم اللي كانوا دايرين. زوينه كنصاوبوا الدونات هكا في الدار. هذا مول ماشي مول، هذا فاش كنديروا الكيك ديالنا هكا تطبطوا عليه من الشو من سميتو زوين حتى هو. نقول لكم شحال خديتو حتى هو. لا فاني 38 درهم. ما بغياش شحال داير هذا. المهم دابا نشوف لكم شحال داير. واقيلا داير 18 درهم. لا 29 درهم، داير 29 درهم يمكن. المهم انا نشوف لكم الثمن ديالو نقول لكم شحال هذا. ها هو كيف ما كتشوفوا زوين. كتحطوه هكا فوق الطبله كيكون فيه الكيك، كيتغطى هكا باش ما يديرش. هاد لي سيرفيت هادو غير قلت نجربهم، قلت نجرب هاد لي سيرفيت هادو دايرين 5 دراهم زوينين. يعني المره الجايه ان شاء الله فاش نبغي نكوموندي شي حاجه غادي نجيبهم. دايرين 5 دراهم زوينين هاد لي سيرفيت هادو. هذا مول ديال الشوكولا. ها نتوما كيدير هاد لي مول هادو كنديرو فيهم الشوكولا الدراري زوينين كيف ما كتشوفوا. هذه قراده دوك اللي تيتسناو في الياب. ها هي شفتوها كتقرضي فيها هكا وتكون هكا في الياب زوينه. ها هي هاد القراده هادي شحال دايره؟ هنايا بلونس ديكوباج هي 15 درهم. 15 درهم دايره هاد القراده هادي. هاد الشبيكه هادي خديتها للثومه. ها هي كيف ما كتشوفوا زوينه كتعلقي فيها الثومه. نشوف لكم هذه باني ملتي ايزاج. نشوف لكم شحال دايره ما عرفت كيف ولا قريتها.
ما عرفتش 5 دراهم. يا 5 دراهم. هاد المول هذا ديال الالفابيت شفتوه كيصلح هكا الحلوى وسميتو هو ديال الالفابيت، فيه الحروف شفتو كل حرف منه جوج، منه 3، منه جوج. واحد الاو دايرينها 3 مرات، الاي دايرينها 3 مرات. المهم هذا ديال الحروف كيليق هكا الحلويات. وهذا هاد الباني قصوى هكا كتغسلو فيها بحال هكا شي خضيره ولا شي ديسير ولا شي حاجه. وهنايا عندها هاد التقيبات هنا ملي كتخرجوا الماء باش يبقى لكم هذاك الشيء اللي غسلتوه هنايا. نشوف لكم هذاك ديال الفابيت شحال داير المول، داير 10 دراهم. وهذه دايره واقيلا حتى هي 5 دراهم، ما نكذب، دايره 5 دراهم. هذا رونجمون ديال لي فيسيل، كديروا فيه الطباصل، كديروا فيه زوين حتى هو خديتو في الكريف بحال هادي، حتى هو 5 دراهم. ما 6 دراهم، هذا 6 دراهم داير زوين. كديروا فيه البصلات كيتسخطروا زوين. هذا المول ديال الكيك ولا هذا لي توست شوف كدا كجوج باش ديري جوج دقه واحده مع اصلا صغار. كنديرو جوج دقه واحده، ما نديروش واحد دقه نتسناو عليه. غنحلو شوف كي داير هكا المدرسه جايه. وهذا نديرو لي كيك ونديرو كيكه للدراري. المهم هذا هاد الليمون هادو دايرين 18 درهم 19 درهم. مول بغياش ديال 19 درهم، ديرو فيه حتى لي بغياش دايرين هما بغياش. هذا كاع اللي تنقلب عليه شحال هذا داك الغريبين هذا ديال هكا نغربلو به دقيق. شفتوه نحيد ليه هادي حيتا هاكي ها هو مكملش زوين. هذا نشوف لكم هذا كلوش كيك هذا داير 15 درهم ماشي 19. هذا داير 15 درهم راه بان ليا مالكي. هذا حتى هو داير 15 مال غيتا مالا. وهذه زوينه بحال هكا تعجنو وتخليو العجينه تخمر فيها. ولا شفتوها هاد البسينه هكا ولا هاد البانيو هاد لو بول اللي عندها هاد المقتدره. شفتو المقتدره راه كيتحكم باحكام. انا اختاريتها في البوردو ولكن هما ما لقاوش ليا البوردو، عيطوا عليا والبارح قال لي راه ما كاينش البوردو في هذه اللي اختاريتي الكبيره. كاين غير البيض هو اللي بقى صافي. وليت خديتها في البيض. شفتوها كي دايره وراه كبيره فيها 5 يترو. ها هي صاغا كويزين. شفتوها وخديت هاد الصغيره دايره هادي دايره 18 وهادي دايره 15. هادي فيها 3 يترو هي البلاطه ديالها. حتى هي تقدروا تخدموها في اي حاجه. هي شفتوا هي عندها الغطاء ديالها. واش كيعجبني هاد ديال صاكا لا تيكون الغطاء ديالهم محكم، تيكون الغطاء ديالهم داير كيشد مزيان. نديرها هنا في اختها. دوزناهم ياك. وهادو اللي عجبوني غزالين. شوفوا البنات كيفين هادو. انا غنحلهم لكم. انا خديت منهم 6. المهم نخدمهم ونقول لكم فاش خدمتهم. غنحلو حيدا نوريها لكم.
مريم عطيني بديت فيه الكرتونه. اختاريتهم في بوردو. كاين في واحد الفيغ ميليتير هما هادو. نقدروا نديرهم حتى للبنيات هكا اللي بغاو يديروا الفطور ديالهم في المدرسه. هكا عندهم 3 ديبارطمون هنايا ديروا فيهم اللي بغيتو، ديروا فيهم هكا مكسرات، ديروا فيهم قريشلات، ديروا فيهم اللي درتو فيهم هنايا. شفتوا هكا دايرين 6 دراهم هادو. ها شفتوا. وهنا خديت منهم 6. ها 2 ها 3 ها 4 ها 5. انا بانوا لي في التصاور دايرين فيهم حتى الزيتون، حاطينهم فوق الطبله. ديري فيهم اي حاجه بغيتو. ماشي سميتو هكا. راه حطيتوهم 6 ولا 4، يمكن هي 4 تيجيبوا الدوره ولا ما 5. غير 5 كيجيبوا الدور هكا. شفتوا هما ما عرفتش غادي يبان لكم هكا. غير هنا هكا غادي يجيبوا الدور. شفتوا هما هاد 5 هكا جابوا الدور. شفتوا انا ما عرفتش شحال غادي يجيب لي الدور. داكشي واش درت في راسي 5 6. المهم 6 غتبقى نخدموها هي الليل ولا بدا نخدموها في شي حاجه صافي. كيف ما شفتوا هكا راه بتحطوها هكا تحت الطبله فيها فاكهه، فيها شي حاجه هكا تحطوها فيها. سينو الا بغا يديو هكا البنات للمدرسه فيها هكا 3 ديبارطمون هنايا ديروا فيها اللي درتو فيها هكا البنيات ياكلوها في المدرسه. قيوتات هكا القريشلات اللي درتو ليهم غادي يديوهم فيهم. هادو خديت هادو تاع الزيت. عندي وحدين كبار ما بقاوش عجبوني صافي. عليا هاد الاخر هادو ما بقى والو. خديت هادو تاع الزيت. عندي وحدين كبار ايوا عياوني ما بقاوش عجبوني. خديت غير هادو هكا صغيورين. واخا نحل انا هادي. هادو بعدا داروا لهم هذا سميتو باش ما الموطور على حساب شويه هرسوش هكا. خديت 2 فيهم تقريبا 250 مليلتر هي 4. ها هما شفتوهم هادي وحده. هادو دايرين 5 دراهم واقيلا. بنتا دايرين 5 دراهم الوحده. هكا عندي كبار مقزرين ما بقيتش هكا نبدل شويه المنظر. هكا خديت 2 هادي وحده للزيت الروميه وحده زيت الجوزيه. 5 دراهم وحده. يعني هاد الصاكه كتدخل واخا كتدخل السيت ديالها يعني اثمنه مناسبه. كاين شي حوايجات اللي غاليين ولكن كاين شي حوايجات كاين بزاف د الحوايج ياخذ قلتي لا كاين بزاف ديال الحوايج اللي رخاص. هما هادو شفتوهم ديالو الزيت. خديت 2 هكا صغار نحطهم هكا فوق البوطاجي حدايا قرابين ونحيد هادوك الكبار. ها هما صافي. هادو قلت لكم هذا الثمن ديالهم 5 دراهم حتى هما صافي. هادو هما المشتريات ديالي من صاغا. كنت غادي نمشي حتى زعما المقر هذا ما كنت غادي نمشي حتى لصاغا زعما عاد نتغدى هادشي وهذا. ولكن اتصلت مع الحد اصلا تيخدموا ما تيخدموش الاثنين. كيف ما قلت لكم هادشي كنت بغيت نمشي نجيبو من صاغاني. ملي دخلت لقيتهم دايرين برومو. بغيت نمشي نجيبهم من صاغا ولكن شنو المشكل عندي هو البنيه كيف عرفتوا باقا صغيره وهذا. الطوموبيل ما عنديش. الزوج ديالي باقي كيدي على الخدمه حيت مازال ما صوبش الموطور ديالو في الخاصه. صافي وانا نقول علاش غادي ندي بلاصه حتى لتمايا نكوموندي ويجيو عندي احسن حتى للدار. صافي داكشي اللي وليت درت دخلت لو سيت وكومونديت داكشي اللي بغيت. لقيت شي حويجات زوينين فعلا لقيتهم شي حويجات عندهم زوينين.
كومونديت وجابوا لي حتى هو للدار. وهذا مكان، وكنتمنى يا ربي يعجبكم هذا الفيديو هذا خفيف ظريف هكا باش ما نغبرش عليكم. كنتمنى يا ربي يكون يعجبكم هذا الفيديو هذا. وانا راه هاني جايبني في هادشي كله هو هاني دايره شحال انا كنقلب عليه وهكا لقيتو بلاستيك، لقيتو اون بلاستيك من غيتا لقيتو هكا اون بلاستيك عجبني بزاف حيت كاين هذا كاين ديال الحديد ولكن كنخاف هكا يصدي وسميتو. صافي ملي لقيتو هكا اون بلاستيك عجبني وخديت معاه هاد الحويلات هادو. المهم بنادم هكا يبدل شويه مره يبدل شويه عنده في الكوزينه باش يحس بالتغيير. ايوا لا غيتا كتبكي خصني نردها. المهم هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. كنتمنى يا ربي يكون عجبكم الفيديو. الا عجبكم خليو لي واحد لايك وخليو لي كومونتير زوين بحالكم كيف ما ديما. وحتى لو ما عجبتكمش فيه شي حاجه قولوا لي شنو كاين زعما ما بيناتناش صافي هذا هو الفيديو ديالنا. كنتمنى يا ربي يكون عجبكم والى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.